السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يسرني اللقاء بكم مجددا dans cette vidéo pour suivre le cours de la valeur ajoutée concernant le modèle de droit des affaires pour le semestre I5. شفنا في la vidéo précédente les mentions obligatoires dans les lettres de change. اليوم غادي نشوفوا les mentions facultatives. Les mentions facultatives n'est pas obligatoire، يعني ماشي مشكل، ماشي obligatoirement نديروهم في la lettre de change، خاصهم يكونوا في la lettre de change لا، ولكن إلا داروا في la lettre de change كيوليو obligatoire، l'exécution ديالهم التنفيذ ديالهم كيولي obligatoire. إلا ما كانوش ماشي مشكل، إلا كانوا خصنا ننفذوهم، خصهم يطبقوا. دونك في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوهم كما شفتوا هما سات مونسيون فاكولتاتيف، غادي نشوفوهم ونشوفوا الشرح ديالهم. لا بروميير مونسيون فاكولتاتيف سي لا كلوز، كنسميوهم دي كلوز، لا كلوز دو دوميسيلياسيون. شنو كيعني هاد لا كلوز هذا؟ au jour de paiement ديال la lettre de change à l'échéance، la lettre de change كنديروا لها الريبريزونطاسيون في ان دوميسيل، غالبا هو لو دوميسيل دو كليون، لو ليو دو بيمون ديالها كيكون في لو دوميسيل دو كليون. غالبا في المعاملات التجاريه كيكونوا غير بي اونتر لي بونك، لا بونك ديال لو تيغي اي لا بونك ديال بورتور ديال لا ليتر دو شونج، الحامل ديال لا ليتر دو شونج، لو بينيفيسيير ديال لا ليتر دو شونج. دونك واضح. La deuxième clause, c'est la clause de la valeur fournie. La valeur fournie représente l'engagement كومبيير. هاد l'engagement غنجيو لها من بعد نشرحوها مزيان. كومبيير حتى هي غادي نشرحوها من بعد، حيت واحد هاد الدغوا كومبيير هو واحد لابارتي مهمه بزاف في لا لاتر دو شونج، غادي نجيو ليها، هي اللي غادي نبداوها ان شاء الله في لي فيديو جايين ان شاء الله. غادي نهضروا على هاد droit combien وشنو كيعني. Donc la valeur fournie هي l'engagement combien du tireur de la lettre de change. Le tireur كنعرفوه هو la personne qui crée la lettre de change. Donc شنو هي l'engagement ديالو، شنو هو l'obligation ديالو، الواجب ديالو هو اللي كريا لا lettre de change. علاش؟ الواجب ديالو هو la valeur fournie. la valeur fournie شنو هي؟ هي هذاك الشيء اللي خاصو يعطي لو تيغي. اشنو خصو يعطي لو تيغي؟ لو تيغي كنعرفوه هو اللي غادي يخلص لا ليتر دو شونج، سي لا بيرسون كي باي لا ليتر دو شونج. دونك لو تيغور خصو يعطيه مثلا مارشانديز ولا لا كوز. علاش درنا لا كرياسيون ديال هذيك لا ليتر دو شونج؟ غالبا en opération de vente سي لا مارشانديز. دونك مثلا هذاك لو تيغور شد هذيك لا ليتر دو شونج عطاها لواحد ان اوتر او بورتور اللي غيولي هو لو بينيفيسيير. Donc la valeur fournie خاص لو تيغور يعطيها لو تيغي باش هذاك لو تيغي يخلص هذاك البينيفيسيير. Donc la valeur fournie c'est la créance qui détient le bénéficiaire contre le tiré، حيت خاصو يعطيها لو تيغي باش يتخلص في هذيك لا ليتر دو شونج. دونك بلا ما نطول عليكم غنجيو ليها هادشي من بعد. دونك la valeur fournie c'est l'engagement combien du tireur de la lettre de change. Donc هي نعرفوا غير هي لا مارشانديز اللي خاصو يعطي لو تيغور لو تيغي باش لو تيغي حتى هو يعطي هذيك لا سوم دارجون. لا فالور فورني كتكون ايغال مع هذيك لا سوم اللي في لا ليتر دو شونج. La troisième clause ou la troisième mention facultative c'est sans garantie aux clauses à forfait. مثلا لو تيغور كيعطي هذيك لا ليتر دو شونج ان اوتر بيرسون اللي كيولي هو لو بينيفيسيير، ولكن الا كانت هاد المونسيون سون غارونتي ان هذيك لا ليتر دو شونج راه ما كيعطيش واحد الغارونتي على انها افيكتيفمون غادا تخلص. لا كاتريام كلوز سي لا كلوز سويفون افي.
شنو كيقول لنا هاد لا كلوز هذا ولا هاد لا مونسيون هادي سويفون افي ان لو تيغور كيلزم على لو تيغي انه ما يديرش لاكسبتاسيون وما يديرش لو بيمون ديال هذيك لا لاتر دو شونج سون لوتوريزاسيون ديالو. دونك لو تيغي ما يقدر يدير لا بيمون لا اكسبتاسيون ديال لا لاتر دو شونج حتى يعطيه لو تيغور l'autorisation. Donc, واضحة. La cinquième mention, c'est la stipulation d'intérêt. Stipulation d'intérêt, هاد المنسيون هذا كيكون concernant ولا lié la lettre de change اللي كيكون فيها l'échéance à vue ولا à un certain délai de vue. يمكن ليه لو تيغور في هذا الكا يدير يزيد على المونطون ديال هذيك ولا لا فالور نومينال ديال هذيك لا لتر دو شونج، يقدر يزيد دي زانتيغ. كلوز روجور سون فري او سون بروتي، هذا مهم بزاف ان هذيك لا لتر دو شونج اخر واحد كتكون عنده هو لو بورتور، هو لو بينيفيسيير. الا كان فيها سون بروتي ولا سون فري وقع واحد المشكل ديال البيمون، يعني لو تيغي ما دارش لو بيمون ديال هذيك لا لتر دو شونج فاش جا ليشيونس، ما بغاش يخلص هذيك لا لتر دو شونج، دونك لو بورتور غادي ولا الحامل ديال هذيك لا لتر دو شونج غادي يضيعوا ليه الحقوق ديالو انه ما تخلصش فيها اكوز دو سون بسبب هاد المونسيون هادي سون فري ولا سون سون بروتي. سون بروتي يعني شنو كيعني هذا المفهوم هذا ولا هاد لا كلوز هادي، ان هذاك الحامل ديال هذيك لا لتر دو شونج فاش كيوقع واحد المشكل ديال لاكسبتاسيون ولا ديال البيمون ديال هذيك لا لتر دو شونج كيمشيو ليه الحقوق ديالو في المحكمه التجاريه. دونك ما كيبقاش يمشي للمحكمه، ما كيبقاش عنده الحق يمشي للمحكمه التجاريه، ولكن يمكن ليه يمشي للمحكمه العاديه، يمشي لو دروا سيفيل، ولكن لو دروا كومبيير ولا لو دروا كوميرسيال ولا لا تريبينال كوميرسيال ما كيبقاش عنده الحق يمشي ليها، حيت اكوز دو بسبب هاد سون بروتي. سون بروتي يعني البورتور ديال هذيك لا لتر دو شونج ما كيبقاش عنده الحق انه يمشي للمحكمه، لي غوكور ديالو يعني الدفوعات ديالو ما كيبقاوش عنده. دونك كنظن واضحه. لا سيزيام كلوز سي لا كلوز ولا لا سيتيام اخر كلوز هو لا كلوز نون ا اوردر. نون ا اوردر في اي لاتر دو شونج كيكون فيها هاد نون ا اوردر، يعني هذيك لا لاتر دو شونج ني با اندوسابل. لو تيغور كتب هاد نون ا اوردر عطاها لواحد السيد اخر ولا واحد بورتور اخر، هذاك لا بيرسون ما كيبقاش عنده الحق يدير لها لوندوسمون. علاش؟ حيت فيها هاد لا مونسيون هادي نون ا اوردر، ما كنبقاوش نديروا لها لوندوسمون. لوندوسمون حتى هو واحد لا بارتي مهمه في لا لاتر دو شونج غادي نجيو ليها من بعد. دونك سالينا مع لي مونسيون فاكولتاتيف ديال لا لاتر دو شونج، كنظن واضحين، ولا ما كانوش واضحين نزيدو نفسروهم. بغيت نشير لواحد المونسيون ولا واحد تيرم مهم خصنا نعرفوه، هو لاكسبتاسيون ديال لا لاتر دو شونج. لاكسبتاسيون كنعرفوا ان لو تيغي هو اللي كيديرها. لاكسبتاسيون ايغال لونغاجمون ايغال سينياتور. لاكسبتاسيون كنعبروا عليها بالمو اكسبتي افيك لا سينياتور. اون فوا لو تيغي كيدير لاكسبتاسيون يعني السينياتور ديالو على هذيك لا لتر دو شونج بجميع لي مونسيون اللي فيها بجميع الشروط اللي فيها، دونك كتولي هذا واحد لونغاجمون انه خصو يخلصها ا لي شيونس. اي بورتور عنده هذيك لا لتر دو شونج في لي شيونس كيجي طالب لو تيغي، ولكن القانون كيقول لنا هذيك لاكسبتاسيون ني با اوبليغاتوار، ماشي اوبليغاتوار لو تيغي انه اكسبتي هذيك لا لتر دو شونج يعني يسيني عليها، ولكن لو تيغور يمكن ليه هو يدير لاكسبتاسيون يسيني على هذيك لا لتر دو شونج. علاش؟ حيت ملي غادي يدير ليها ترانسميسيون غيبغي يعطيها لشي واحد اخر، مثلا واحد الكوميرسون اخر غيشوف هذيك لا لتر دو شونج ما غيلقاش فيها
اون سيناتور ولا لاكسبتاسيون ما غاديش يقبل. علاش؟ حيت غيكون واحد لو ريسك دو نون بيمون ديالها. دونك لو تيغور يمكن ليه يدير لاكسبتاسيون ويسيني عليها هو باش تكون عندنا واحد الفاسيليتي دو ترانسميسيون. دونك نشوفكم في الفيديو جديد اللي غنهضروا فيه على واحد لا بارتي تري امبورطون. غنهضروا على لو رابور كومبيير و لو رابور فوندامونتال، وغادي نشوفوا لا ريلاسيون بيناتهم ولا ديفينيسيون ديال كل واحد فيهم وكيفاش كيأثروا على بعضياتهم. دونك شكرا على حسن المتابعه. ولا كان شي استفسارات ولا شي اضافات ولا شي دي ريكومونداسيون، مرحبا، مع السلامه.